اسمع يا تريد تقول انا من الشعب العراقي، اسمع يا تريد تقول انا من الشعب العراقي، احفظ على بناتك واشلع اذانك. اليوم اللي يصير ببان باكر يصير ببناتك، وعلي طمطمولك مثل ما طمطموا قصة بان. هذول اولاد الافغاني ويقولوا لك بنيتك، ويقولوا لك بنيتك ماتت وهي اللي انتحرت، وبعد ما وصيك بعد شهرين عن الانتخابات كبس له بالمية وصعد على اشتافي. لا تصيرون شعب مال الجبانات، لا تصيرون شعب مال الجبانات، وفقس عيون الحاقد والداني. لا يحكمنا واحد نقص مثل صدام، لا يحكمنا واحد نقص مثل صدام ويحكمنا ابن الشيشاني وابن الافغاني، يقتلنا ابن الدولة. لو قاتلنا داعش ولا ابن الدولة يقتلنا، ما نقبل نعيش بهيج ذلة. عندي جواز سفر، لعنده جواز سفر خليه يشرد على أوروبا ولا يبقى بعراق بالقتل والحكومة الطمطم المقتول والدفنة، ولا يبقى بعراق بيه القتل والحكومة الطمطم المقتول والدفنة. وانا من خلال هذه القصيدة اقول يا ايها الشعب العراقي العظيم، حتى لو سدوا قضية الدكتورة بان انتم لا تسدونها، من خلال انك ما تبصم بال90 للفساد والحرامية، ورجعوا ثورة تشرين، ورجعوا ثورة تشرين، وبعد أزيد من ثورة تشرين، لأنكم أنتم شعب ما يقبل بالباطل. يا والله اليوم انكتلت بان، باكر تنكتل بناتك وتنكتلن انتن بنات العراق. مو يجي وتنتخبه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نصيحة.